جيسبر تكونوا لاباس، يكون نهاركم دايز مزيان. غنتلاقاو بفيديو جديد هذا النهار، مي جو بونس غتكونوا لاحظتوها لو نيو لوك هذا الكونفينمون وما يدير. الوغ البارح جالسه ما بيا ما عليا وانا قلت لمهدي بغيت نقطع شعري، قال لي ليلى رجعي لا واش انا نبقى حاصل فيك انتي وشعرك ما قطعش مزيان. قلت له ما سوقيش. دوكو طلعنا للحمام وخليكم مع لي فيديو حيت البارح بارطاجيت في انستغرام. الا كنتو باقي ما متبعيني في انستغرام تبعوني فيه ليلى سامي اوفيسيال، غنخلي لكم هنايا كوم سا ملي تكون شي حاجه بحال هكا غتشوفوها حصريا في انستغرام. من بعد ما قطع لي هو وكنت فرحانه بشعري درت واحد ستوري قلت لهم واش نزيد نقطع ولا فرانشمون اونتر نو مازال غادي نزيد شويه، مازال غادي نزيد حيت لا قلت له قطع لي حد لاستيك مي هو خلى لاستيك هنا وهبط قطع لتحت مي بون سي ديجا بيان. عرفتي كنحس براسي خفافيت اي بيان سور بحال شتيو ما قدرتش نصبر وتقطعت باش وصلت لهاد الطوله هادي. يجي كيعيط مع الطوندوز. بون جي ديسيدي نزيد نقطع شويه. فوالا المهم بيان سور غتلقى من اللور ما مقطعش مزيان، مي بيني وبينكم جو مون فو دي مومون انني قطعت شعري بدلت لو لوك مع كنطلع لي راسي في راسي وعارفين من الشكل اللي كيطلع لي راسي في راسي. دابا نيت كنفكر نصبغو بالكحل ولا بشي حاجه هكاك مي سي با غاف. ان توكا بدات تقطع. المشكله سنون في الكوكوت لا راح ليها. دونك المشكله هو انك ملي كتبدا تقطع ولا ملي كتعرف تقطع بيديك كتولي كتجيك ديك الهزه ديال الطوندوز سهله بزاف. المهم دابا راني في الكوزينه فول الميك اب بحال اللي شفتيو لابسه مقاده طنجره ديال اللبس كطيب اي غادي نصوبو واحد اون بتيت غوسيت حيت بقاو لي هنايا 4 ديال لي بانان اي فوالا. دونك لي بانان انهم المهم بحال اللي شفتيو طابو اي قلت غادي ندير واحد لاغوسيت اللي فايتي بارطاجيتها في انستغرام عاوتاني هي اللي كنت درت سي لو بانانا بغيض ولا لو بان بانان نتاع دكتور ريتا العراقي اللي كنت بارطاجيتها معكم الصوبه اللي متبعه معاها. مي هاد نبغى ندير اون اوتر غوسيت انكير. دونك هو اللي غادي نضرب بهاد لي 3 بانان اون فيت لاغوسيت خاصها 3 مي عاد بقى لي بانانه وحده. اش غندير بها؟ غندير بها ديك البنات. خليكم معايا. Alors, هاد الوصفه هادي هي سو سون دي بار سيريال بور انفون باش ياكلوهم الوليدات في الكوتي ولا في الفطور ولا المهم شي حاجه اللي تكون زوينه وصحيه. اي جو سي كو دابا ما بقاش يمكننا نخرجوا بزاف اي دوكو نحاولوا اي حاجه نديروها ديال الدار ما امكن. دونك لا روسيت انيسيال عاطين لي نوازيت. انا ما عنديش لي نوازيت درت لي زامون باسكو لي نوازيت درت بهم واحد لو غاتو نوريهم لكم ابري. دونك هنايا درت 80 غرام ديال اللوز اللي قبضتو وطحنتو هكا. دونك فريمون الناس اللي ما عندهمش تيرموميكس غادي يطحنوه في تيتي يولي بحال هكا، واللي عنده تيرموميكس غيطحنوا 5 سكوند فيتيس 10. غادي خصنا 30 غرام ديال العسل ولا القياس نتاع 2 معلقات كبار ديال العسل. بنانه من الاحسن تكون طيبه. غادي خصنا 160 غرام نتاع لي فلوكون دافوان ولا هو هذا عرفت شنو بالعربيه مشات لي سميتو بالعربيه ما راكم عارفين لي فلوكون دافوان. خصنا 160 غرام 50 غرام ديال لي بيبيت دو شوكولا اللي غادي نديروه لداخل في لا بريباراسيون و 130 غرام ديال الشوكولا اللي غادي نديروه من بعد بور ايطالي. دونك لا روسيت اي تري سامبل ما خاصهاش بزاف كو عندكم تيرموميكس ولا ما عندكمش. دايوغ تيرموميكس راه غير باش ما غاديش نوسخ يدي هاد النهار. اول حاجه اللي غادي نبداو بها هي العسيله ديالنا. الوغ بالنسبه للناس اللي ما عندهمش تيرموميكس غتاخذوا العسل هي بحال اللي قلت لكم 2 معالق اللي خاصنا نمشيو على البوطه اللي مكناش نطيبوه حنايا كنفسروا. دونك خصكم قياس 2 معالق اللي هو 30 غرام ديال العسل اللي غادي نجيو وغادي نديروها دوب بحال دابا. حيت اون فيت انا عندي هنايا العسل حره بحال اللي شفتيو هي اللي جو بريفير ندير هكا شي حاجه للبنات. دابا 45 غرام. دونك غادي نديرها دوب وانتوما ديروها فوق الكاسرونه. الوغ بالنسبه للشيغي اللي عندهم تيرموميكس كيقولوا لي ليلى ملي كتجيبي هاد لي روسيت انا كتعجبني واحد لابليكاسيون اللي سميتها كوكو ميكس. هي اللي كناخذ منها تقريبا لي روسيت كاملين اللي كنوريكم. كنكتب لانغريديون بحال دابا عندي 4 البنانات كتبت بانان وخرجوا لي شنو يمكن ندير افيك اون بانان اي فوالا بحال اللي درت ديك النهار افيك كاروت. دونك لا سي باغي. الوغ اون فوا لي سيلا ديالنا دابت بون هي ماشي دابت لان عندي انا ديجا العسل كانت قاصحه. غادي نجي
غادي نزيد عليها البنانه. هانتوما شفتوا البنانه واخا كتكون كحله ما راكم عارفين الداخلي ديالها كيكون مازال مزيان. انا بغيت ندير بها ميلك شيك وعاد الحليب والسكر وداكشي كامل. قلت ليلى قلب على شي حاجه انتيليجونت. غادي نخلطوها. دونك هنايا بالنسبه لكم نتوما ممكن لكم تمعكوها بالفورشيت. انا هنايا سي تري سامبل 15 ثانيه فيتاس 4 وهادي واجده. من بعد ملي غادي تخلط انا غنوريكم لا بريباراسيون كوماش اشاك فوا يبان لكم كيفاش داير. انا جايب لي والله اعلم مازال عندي العسل لاصق داخل. دونك غادي ناخذ هذه هادشي كان مازال شويه لداخل. غادي نزيدو 160 غرام نتاع الفلوكون دافون. غندير واحد الحاجه حيت دائما كتقولوا لي ليلى بالقياس نتاع الزلافه شحال كتجي. دونك غنديرو لكم انا عمرت زلافه صغيره بحال هكا ونشوف هاد الزلافه شحال غتعطيك. هانتوما شوفوا بون زلافه فيها 85 غرام. دونك غادي خصكم جوج زلايف لي قياس علينا بلا. دونك غادي خصكم جوج زليفات بحال هكا اللي غتعبروا بهم القياس اللي هو 160 غرام. غادي نزيدو اللوز اللي طحنا. ما عندكمش اللوز ديروا النوازيت، ما عندكمش النوازيت ديروا الكركاع. المهم ان سويساك وصافي بور لي زونفون. وغادي نخلط هادشي هذا كامل دقيقه فيتاس 1 باش هادشي كامل يتميلونجا. المهم لو ميلونج ديالنا ها هو تخلط مزيان. جو باس جيسبر لا مخلط مزيان. غادي نجي ودابا غادي نزيد عليه لي بيبيت دو شوكولا. الوغ انا شخصيا ما كنشريش الشوكولا مقطع بيبيت، كنجي وكنطحنو ومن غير ما كيعجبونيش هيك بيبيت دو شوكولا تيكونوا كبار. دونك فريمون نتوما يا اما طحنوه الا عندكم ميكسور ولا ضربوه بالمهراز ولا مهم ما تشريوش هكا كيجي زوين، كيجي طريف كبير وطريف صغير. دونك غادي خصنا 50 غرام ديال الشوكولا. اي بيان سور غادي نعاود نخلطو بحال اللي قلت لكم. هاد لا روسيت هادي كاريمون ديروها بلا تيرموميكس فريمون ما محتاجينوش، مي سي جوست انه باش يبقاو يديرات كنقيقو. هذا هو لو سكري. الوغ خديت السمول هنايا اللي درت له بابي باش يجيني ساهل. وغادي نجي وغنحط فيه هذه هكا. اول حاجه شوفوا الميلونج كيفاش داير. غادي نجي وغادي نديرو فيه اي هنايا غادي نجيو مي فريمون اون فا تاسي. غادي ندكسوها. المهم فهمتوني شنو بغيت نقول. غادي نبركو عليها مزيان بيان لا تاسي. ما نخليوش لي زيسباس وما نخليوش بلاصه عاليه وبلاصه هابطه. ومن بعد غادي نديروها في الثلاجه لمده 60 دقيقه. بون هذا ما خاصني ولا بد نوري لكم سي لو غاتو دانيفرسير ديال ميدي. الوغ ميدي كان لانيفرسير ديالو سامدي لو 28 مارس. شرف ديزولي الا كنتي كتشوف هاد لا فيديو. اي الوغ درت ان سوبر بون غاتو. سي بيان سور قلبت على كوكو ميكس وشفت لي زانغريديون اللي عندي ولقيت انني غادي ندير له ان غاتو افيك سي اون جينواز افيك اون موسلين براليني اي دي نوازيت اي فريمون جا ان ديليس. جو ان مورسو اوكي. بون انا نوري لكم كيفاش داير. بون دابا نحطو في غطار كبير حيت كليناه كامل واول نوبه غادي نصوب ان غاتو اللي غادي نساليو هذيك الساعه. حتى سي اون بون شوز. الوغ سي تري سامبل. دونك هنايا درت اون جينواز. لا جينواز درت لا روسيت كلي نتاع التيرموميكس. اي درت هنايا موسلين براليني. سي تري سامبل. كتاخذوا لي نوازيت ياك كتحمروهم في الفران وابخي كديروا ان كراميل وكديروهم فيهم. كتخليو اون بارتي اللي كتذوقوا بها هنايا الفوق. شفتوا كي كيجيو لي كراميل. اي اون بارتي كتخلطوها مع لا كريم باتيسير اللي ديجا درتيو مع زبيده وكتطلع لا كريم موسلين. اي كيجي ترو على الصوت ديال الكوكوط باسكو خاصني نخرج وخاصني نخلي بنيتاتي الماكله واجده. المهم غنقطعو طريف ديال الكاطو فريمون كتجي لا كوب il est trop bon vraiment جربوه. غنخلي لكم لا روسيت تحت صندوق الوصف نتاع هذا. الوغ لا روسيت انيسيال لو لين اللي غنخلي لكم هما دايرين ان غولو دايرين على شكل بوش. مي انا درت جينواز غنكتب لكم كلشي في صندوق الوصف سيروا شوفوا. غنخلي لكم اوسي لا روسيت هذيك الساعه من بعد غنقول لكم عليها. واللي غنخلي لكم هنايا التصويره ديال الكاطو كيفاش كان داكشي كامل. الوغ اول حاجه نبداو بها
نديروا المنديل على حوايجنا. انا هكا ملي كنكون كندور الشعر سورتو بحوايجي دائما ما عندوش الطابليه، مي غادي ندير منيدل ديال الكوزينه. دونك اول حاجه غيرمون اللي خاصنا سكو غنقبطوا غادي نشعلوا الفران ديالنا. انا كندير له هنايا الفوق والتحت، ولا شي نوبات كندير شالور تورنونط. بون دابا ان فيت غسلت الفران ودرت له بابي الومنيوم اي شالور تورنونط كطير لي الالومنيوم. دونك غادي نخليوه هنايا الفوق والتحت وغنديرو درجه حراره 180. ثاني حاجه اللي خصنا نديرو هي اننا ناخذوا لو مول ديالنا، غادي نديرو له الزبده والطحين اي نبداو لا غوسيت. لا غوسيت سهله بزاف. اول حاجه غادي خصنا لو سكر رو. ما عندكمش لو سكر رو ديروا السكر عادي، غير خصنا 100 غرام. دونك جو سي كو قياس نتاع معلقه هو 25 غرام، دونك ديروا حساب 4 ديال المعالق. ان توكا 100 غرام نتاع لو سكر رو، 100 غرام ديال الزبده، خماره ماشي خماره خنيشه هذه نتاع لو سكر فانيي، جوج بويضات، 225 غرام ديال لا فارين اي نص خماره. دونك حنايا عندنا هذه نتاع 14، دونك هي خنشه ديال 7 هي اللي غادي ديروا. اي غادي خصنا 100 غرام تاع لي بيبيت دو شوكولا. دونك انا قبيله ملي طحنت بزاف باش ندير لهنا واللي اي انا شنو كندير وشنو كنزيد حفينه ديال الكوز. كيعجبني المذاق ديالو اي جادور الكوز اي لي بيان في ديالو، دونك كنجي وكنزيدو حفينه. اهم حاجه اللي نسينا هما لي بانان. اي لا روسيت فيها 3 ديال البنانات، مي انا غادي ندير يلاه جوج لداخل وحده كنديرها ديكوراتيف على برا كتعطي فريمون المنظر زوين. المهم هاد البنانات ما زوينينش، مي غنخرجوا منهم شي حاجه زوينه. دونك غادي نبداو لا روسيت ديالنا. دونك اذا نتوما غادي ديروها في الباتر عادي، هادو هما لي زيتاب اللي خاصكم تتبعوا. اول حاجه غادي نديروا 100 غرام ديال السكر، بس 105 كتهبط بالزربه. اي غادي نزيدوا معاها 100 غرام ديال الزبده ولو سكر فاني، وغنخلطوا هادشي كامل بوحدو هو في الاول. لو ميلونج ديالنا لا هاو هذا كيتخلط. دونك خلطت الزبده مع السكر مع السكر فانيي اي زدت ليهم جوج البيضات، خليتهم يتخلطوا دقيقه ونص. اي دابا غادي نهبط هادشي الفوقاني اللي كيطلع كومسا كلشي يتخلط مزيان. اي غادي نزيد عليه جوج بنانات. دونك بحال اللي قلت لكم لا روسيت انيسيال كيعطيو انه خاصك 3 ديال البنانات، انا صراحه كندير يلاه جوج، حيت الثالثه كنبغي نديرها من الفوق حيت كتعطي زوينه في المنظر. دونك هذه غادي نديروها طحن واحد 30 سكوند. هوب فيتاس كارت. واحد حاجه اللي غتقولي لي الا كدور الشغل بحوايجك سي توجور لو كا. انا يفقدوا فيا الامل. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو وغادي نزيدو الطحين، وبحال اللي قلت لكم 225 غرام ديال الطحين مع نص خماره. فوالا هاتي عندي هذه ديال شتيوها، نديرو هادشي هذا يتخلط. اي بي فوالا دابا بقات ليطاب التاليه الا وهي نزيدو الشوكولا. دونك الشوكولا غادي نديرو هما دايرين 100 غرام، مي انا جوبونس غندير قل باش نخلي، حيت هذا هو الشوكولا اللي بقى لي باش نخلي داكشي الاخر اللي باغيه ندير. درت 75 غرام ديال الشوكولا وغادي نزيد حفينه ديال الفول. غنحاول ناخذ هذوك الصغيورين، بون صراحه عندي كله كبير دونك غادي ندير له هكا بيدي تقريبا 50 غرام تاع لي مغازيط. غادي نجي غادي نطحنو عاوتاني غادي نخلطو لي صافي لي طاب التاليه اللي راها مازال راكم عارفينها سي تري سامبل. غادي نجي وغادي نحطو نديروها في المول. عرفتي واحد الريحه كتكون فيه يامي. اي غادي نجيو فوالا هكا كومسا باش يبان لكم. هاد الشميزه هادي سيتي با تري بون شو هاد النهار. انا انسانه خدامه بالكرسي، خاصني نكرسي لكلشي. بون شعري قصر. فوالا غادي نجيو غادي نديروها هنايا في المول. الوغ بالنسبه لهاد لا روسيت هادي جي فيو كو كاينين الناس اللي داروها اون طون كو موفين، ما داروهاش هكا في مول كبير، داروا في المول ديال لي موفين بور لي زونفون. حتى هي كتجي زوينه، مي انا صراحه جادور ديك لو غران كيك اللي يكون محطوط فوق الطبله. موفين زوين، مي الا جيت نديرو خاصني يكون حداه كاطويه كبيره. شتيوه غادي نجي غناخذ البنانه هوب كنبلاصيها كومسا ما بانش. انا ابخي نوريها لكم كيفاش كدير. الوغ شتيو هما
هاهما هي دي البنانه كنقسمها على جوج اي كنحط لها هذا الداخلاني هو اللي كنديرو من الفوق فريمون كتجي زوينه بحال هكا في المنظر. اي غادي نشعلو عليها. بون حنا ديجا شاعلين. غنديرو الفران اوب وغادي نديرو لها في لا مينوتري 45 دقيقه باش طيب. فوالا كوم سا. جيسبر تكونوا كتسمعوني مزيان ديجا عطيتي لاباي فوتو. فوالا 45 دقيقه 180 دوغري وكنشعل لتحت والفوق في دقه وحده. هي كنحطها فريمون في الطبقه التحتانيه كاع. فوالا عرفتي خارجه جي لامبريسيون بحال اللي خارجه الحرب ولا شي حاجه. سي ستريسون والله العظيم الا سي ستريسون انك تخرج اصافوار كو عرفتي كاين واحد الشمس فيه 12 دوغري. انا لبست هاد لا دودون هادي تاع ما عرفت شحال ديال الوقت. بغيت تقولوا لي اللي حنا غادي واش قلتها ولا لا مي خاصني ندوز الخدمه. خاصني ناخذ دي فاكتور اي دي دوكيومون كوم سا جو بو افونسي خدمتي تو سامبلومون حيت I have to اي مهدي ما حملنيش. ملي قلت له البارح غادي نمشي للخدمه هو ما كيهضرش معايا. دابا مشكله كيسحبوا انني غير بغيت نمشي. هو راه سي جو سوي با اوبليجي راه جو با يالي. اكسكوزي موا هذا وقف هنايا كيديروا لي طرافو. عرفتي انت اللي غتبقى ديك الصداك هما دايرين كيديروا لي طرافو حاطين طونوبيله في الوسط ودايرين الناس الصداع. بريف المهم ديريكسيون الخدمه. جو برون مي بابي جي دي شوز ا فير سور بلاصه صراحه جو سي با سي جو في الفير با. يمكن نخليهم تنجي للدار باسكو فريمون قلبي كيزدح بحال اللي خارجه ما عرفتش شنو غادي يوقع لي. بون راه يمكن يوقع لي نيمبورت كوا. soyons réalistes. Bon les chéris وحق الله زعما tant que vous pouvez تبقاو في ديوركم بقاو خرجوا كو pour le strict minimum le strict nécessaire. حنا بيان سور حنا مازال معناش الورقه باش نخرجوا داكشي كامل ماشي بحال المغرب وفرنسا. دونك المهم ما كاين لا كونترول لا والو. mais voilà on évite tant qu'on peut l'éviter on évite. بون وصلت مسكت الطوموبيل. ان فيت بغيت نشوف شي لاستيك اللي بشعري باش ما نبقاش باش ما نقيسش شعري كاع. صراحه شداتني خلعه. زعما الناس اللي كيجيو يخدموا كل نهار بون كوراج ا او ولا vous savez كوراج ما غير هذا هكا. جبت معايا لونتي بكتيريان. جبت معايا ديتول اللي عرفتي ديك القرعه اللي معمرها هكاك اللي كنديرها في الدار هادي نتاع ديتول جبتها. دونك شنو غندير غنشد كمامي مسكينه ماما دعات معايا مدعه في يدي لا قالت لي المهمتي on est en train de vivre des choses اللي كنا كنشوفهم في الافلام. كنبقاو مخلوعين مع ديك الابطال ديال الافلام. دابا حنا مخلوعين مع راسنا. عرفتي كتبان لي باب بيرويه مشدوده من لهنا. فوالا سا سي في صافي غادي نخليه ورقيه. فوالا نهزو لونتي بكتيريان اي ا توت على اي بي فوالا. المهم عرفتي خليتي يدي دايره لهم ها بيان سور قصت مي اشاك فوا جو ديزانفيكت كلشي كي ديزانفيكت. عرفتي والريحه في البيرو الريحه نتاع لي زوبيتو الله يحفظ ديك الريحه اللي الحفاري كنهيش على الحفاري. ديك الريحه كو جو ديتيست اللي كتشد لك هذا. دونك المهم بقيت اشاك فوا جو ديزانفيكت يدي وداكشي كامل. بيان سور ديزانفيكتون جو سي با واش vous êtes au courant ou pas ما يمكنلكمش تخدموا اكثر من 5 النوبات. لا سيزيام فوا ما كيدير اوكان ايفي. دونك ملي ديروا 5 فوا ديك الساعه تيروسلو يديكم بالماء والصابون وعاوتاني ابري لا بغيتو تكملوا لوزاج ديالو. اي بيان سور ديتول ان بتي بو بارتو. اي بي فوالا دونك لا ديت معايا فريمون مي دوسي ديال الخدمه وداكشي كامل كوم سا ما نتلاقى بهم حتى دابا واحد 2 سمان. اي entre temps d'abord غادي نمشي لبروكسل vu que انني جيت الخدمه جيت. pour celles qui ne savent pas je travaille في la commune ديال زافنتم. et alors
et j'habite pas Bruxelles donc tant que j'y suis نقضيو شغلنا اللي خاص تو سامبلومون لي كورس صراحه ماشي شغل مي لي كورس جو فوا واش نلقى ديك الخرشه ديال الطحين تاع 5 كيلو حيت ملي مشينا ديك النهار للكولغويس بغينا نشريو ولا فين شرينا كولغويس ولا كارفور المهم واحد فيهم اون دغوا ا بروندر كو 2 كيلو اي فيو كو عطاتها الخبازات ولي غاتو وداكشي والطحين بزاف دونك خاصني الطحين خاصني الخميره معجونه وخاصنا المهم انا جو في فوار سكو جو في اشتي ديزون بعدا اسبيرون نلقاهم محالين حيت عوالا نمشي عند التواركه باش ناخذ حتى الزنجلان واللوز والبوز وداكشي نتاع رمضان كامل ان شاء الله يا ربي اي بي فوالا عرفتي والبوليس كيوقفوا في الدخله ديال بروكسل تيقول لك شنو جاي دير فوالا قلت له ها انا فين ساكنه ها فين خدامه مشيت مور خدمتي اي جون بروفيت باش ندير لي كورس ديالي اللي خاصني دونك انا كنجي عند جيمه هنايا في سكاربيك الناس دايرين لا فيل جي فيو اي بيان سور 1 متر ديال ديكالاج جايبه معايا لي كون احتياط كومسا باش ملي نقيس الماكله اي غادي نهز معايا يلاه ما كارت بونكير اللي غادي نديرها في جيبي كومسا با بزوان انني نقيس شي حاجات وحده اخرين فوالا المهم عرفتي وباقي ما ساليت جو سي ميم شحال هادي في الساعه مشيت عند التركي الاول لقيت اون بارتي مشيت عند التركي الثاني لقيت اون دوزيام بارتي مشيت عند المغاربه في غود برابون عندهم لقيت عندهم الزنجلان اللي بقى خاصني والعسل اي بي ابري جيت للكارفور باش نشري ساك كونجيلاتور كريم فريش فروماج en fait quand خرجت comme ça me dit il n'est pas obligé demain ou après-demain pour faire les courses parce qu'on n'a pas fait les courses depuis une semaine ou même un peu plus voilà donc et là je suis claquée عرفتي vraiment هنا tu peux dire لولدك ولا بنتك تقول له غامرت بحياتي باش نجيب لك ما تاكل سي اكزاكتومون صح هادي 6 وربع اي دونك دابا مازال لي غندخل للدار ايماجينيو باقي ما تغديت ايماجينيو ديك العديسه اللي طيبت والله العظيم باقي ما ضغتها حتى الكيك ما عرفتش خليت مهدي هو اللي قابلو ولا غوسيت الاولى حتى هي باقي ما كملتها واو على هذا الفلوق نتاع النهار بديتو صدقت غادي ندير شغل اخر بون ان توكا صراحه ما في سي كوم سا باسكو كنبدا بحاجه وكننقص من حاجه لحاجه باش يكون الدماغ عامر سي سا مي صراحه خاصنا نحمد الله على داكشي اللي عندنا كامل انا كنت كنقول صافي عييت انا من الخدمه ومن الطريق ومن لومبوتياج ايتو دابا والله العظيم لا توحشت لي زومبوتياج وتوحش نبقى حاصله في طوموبيلتي ساعه ونص وهذيك لو في انك كتخرجي وكتشمي الهواء وداكشي كامل فريمون هادي تعلمنا اننا نحمد الله ونشكروا على اي حاجه عندنا نعم اللي حنايا ما دابا تو سكي اكي زعما تو سكو كديري في لو كوتيديان ديالك كيجيب لك لا صافي سي اكي الوغ كو نو هي جا ان بوتي فيروس انفيزيبل جو سي با كوا شوفوا لي بريكوسيون اللي كيتخادو او نيفو مونديال اي كومون سا زعما هادشي كامل سا بلوكي ليكونومي مونديال لومانيتي وداكشي كامل كتولي تمسح 20,000 نوبه دايما الموسوس دايما هذا بون انا غادي ندخل غنلقى مهدي في الباب خنشه ديال ميكا كنديرو فيها نيشان الحوايج اي ديريكسيون لا دوش جو سي با واش شعري غادي نغسلو ولا ما غاديش نغسلو حيت يلاه غسلته البارح درت له سيشوار دي شي بي ابري غادي نوريكم كيفاش قطعت شعري دونك قبل ما ننسى اي بي فوالا زعما فريمون الحمد لله والحمد لله اوسي انه اون بو سو بيرميت في هاد الوقيته هادي انك تقبط وتمشي وتشري الماكله الوغ كو دوطخ مساكن الله يحسن العوان اي بوف با سو بيرميتر ولا ديجا تفكر في رمضان ولا تفكر في شي حاجه اللهم لك الحمد فريمون الحمد لله ونشكرو الحمد لله على tout ce qu'on a. Le confinement c'est jusqu'au 19 avril et قال لك ça peut aller jusqu'au 3 mai donc il a jusqu'au 3 mai ديك الساعه عرفتي كنحاول ما نقيش راسي عرفتي شحال من نوبه درت لونتي باكتيريان وهذاك مي ديما كنلقى يدي ما عاد فين مشات سينو حاجه وحده اخرى اللي نديروها ملي ندخلوا من الزنقه اون بليس انكم تدوشوا داكشي كامل تغسلوا فمكم مزيان ودنيكم اي اوسي تاخذوا لو سيروم فيزيولوجيك وتغسلوا به من خاركم من هنايا نسيت الحامض شتيو سيروم فيزيولوجيك تغسلوا به من خاركم كمسا تنقيو من خاركم من الداخل
فوالا المهم غسلت بقيت كنقول شعري ندير له ما نديرش قلت ليه لا ليس طومبي كوا tu vas prendre le risque باش على ان كود شامبوان لشعرك ولا ان كود سي شوا صافي دونك غسلت شعري دابا غنمشي ندير نيشان الكوتي مع البنات باسكو فيه جو اي جي با انفي نتغداو عاد ما نديرش الكوتي هذاك سورتو كو شوفتي في ديك لو كيك اللي غادي نوريكم ابري مي فريمون جا زوين بزاف de retour. Voilà le cake ديالنا هو دابا شفتوا لا بانان كي كتجي هكا دونك فريمون vous pouvez mettre دونك لا لا بروشين فوا ان شاء الله غندير 3 لداخل وعاد ندير وحده ونص هكا ديكوراتيف اي دو لانتيريور صراحه باقي ما شفتو كي جا فوالا ترو ترو بون نتوما شفتيو الشوكولا والكوس وكتبقى هاد لا بانان من الفوق كتعطي ديك لو مويلو فوالا بون لي شيري يلا ساليت عاد دابا عاد الكوزينه والجميع ديال الكوزينه شوفوا يدي كينشفوا فريمون انا كيبقى فيا راسي من بعد الشغل لافيسيل مطلوق وغسلت اللواني اللي خاصهم يتغسلوا الا غادي نكملوا لا روسيت ديالنا اللي بدينا دونك ها هي دي في الثلاجه نورمالمون خاصها غير ساعه انا بقات بزاف اي هنايا درت الشوكولا يذوب غادي نديرو انا هنايا فوق البوطه باسكو الترموميكس درتو تغسل قلت صافي بلا ما نوسخو نديرو هنايا يذوب دغيا غادي نورمالمون خاصكم تايطاليو عليه كامل دونك انا درت بلي موين دو بور كوم جو دي توجور اي غادي نديرو دابا في الثلاجه باش يبرد غديرو جوست واحد 2 دقائق باش غادي ندير غير هنايا لا ديكوب نتاع كيفاش غادي نقطعو المهم نتوما معنا بالنسبه للتقطيعه سي تري سامبل اصلا نقادو الكاميرا فوالا دونك كتجيو كتقسموا شعركم في الوسط انا هذه التقطيعه الاولى اللي درت قسمت شعري في الوسط وكتجي ابري وكدير اون كو شوفال هنايا فوالا دونك ملي كدير هاد لا كو شوفال هادي كتجي وكتهبطها كتبقى كتهبطها حتى المقياس اللي بغيت نقطع دونك انا الا بغيت نزيد نقطع انا هبطها حتى لهنايا وغادي ناخذ طوندوز وغتقطع هكا الوغ هذه درتها ملي كان مهدي هو اللي قطع لي شعري ملي بغيت نعاود التقطيعه الثانيه جي غوفي لا ميم شوز ما درت جوج حاجات مبدلين سي كو انا باغ اكزومبل ما عمري ما غنخلي شعري في الفرقه هنايا في الوسط دوكو شنو درت قبضت ودرت الفرقه اللي كنديرها ملي كنجي هذا كندير هكا شعري فوالا دونك درت هذه هنايا دونك لوفيس باش تجيني حتى ملي كون دايره لا فرونش تبقى لي هاد البلاصه هادي طويله وهاد البلاصه حتى هي طويله حيت هاد لاكوب هادي سي كاري بلونجون عافاكم فوالا دونك قسمت انا هنايا في جنب اي باش ما نصدقش زاكله باش ما نزقش القطعه ديالي درت جوج لاستيكات لاستيك الاول اللي خليته ملي كدير كوتشوفا كدير هكا هابطه وقريبه لانوك دونك لاستيك الاول درتو هنايا اي زدت ابري لاستيك الثاني اللي درتو هو اللي بقيت كنهبط فوالا دونك هذه هي سي لا فاصون باش قطعت جي فيو لا فيديو نتاع روعه نتاع ملي كانت قطعت شعرها ملي كان عندها شعرها طويل وقطعت وقصير جو مي سو بازي سور سا بي ابري قلت لها روعه كي درتي اي صيفطات لي دي فيديو زعما باش وراتني اكزاكتومون كومون فير اي فريمون سي تري سامبل المشكله سي كو ملي كنتسانس راسك نتا غاتستوندوز وتقطع شعرك المهم انا باغي ندير واحد الكويبا ديال جو اللي دارت ديرنيامون مي دارت هكا ديك بالطوندوز دازت فيها عرفتي واحد الاحساس غادي يكون ولا اروع الوغ انا بالنسبه للكاطو باش غنخرج من الكوزينه دونك غنقلب الكاميرا الثلاجه عامره ما لقيتش كيفاش نجي كيفاش ندير باش نحط هذا دونك نورمالمون خاص ملي غادي يبدا ملي كيبدا الشوكولا انه يشد ديك الساعات كتجيو كديروا هكا بالسكين لا ديكوب باش غادي يبان لكم فين غادي تقطعوا اي ابري غتجيو غادي تقطعوه فوالا ملي غتقطعوا غديروه في اون بواط هرميتيك انا هنايا قطعت بون هاد الطريف هذا انا درت الشوكولا كبير دونك حاولوا ما ديروش لي مورسو شوكولا هكا كبار حيت كيفسدوا التقطيعه دونك فوالا كوم سا دونك هذا انا شكيت والله اعلم ان بناتي ما غاديش يبغيو ياكلوه بون اون فيغا دوما ان شاء الله ملي يكون بارد الشوكولا سينو قلت هذا اللي لنا حنايا مع ان ياغورت والفطور دونك هذا تقطعوه هكا طريفات ياغورت تحت منه حدا شويه ديال الزرع بحال الفطور اللي وريتكم ديك النوبه مي فاطمه ديروا لافوار نورمال غادي ديروا هذا معاه فوالا المهم اون فيغا نخليوه على ما يشد اي انتما معايا فوالا هذه نتاع اليزابيث اردن فريمون زوينه بزاف كريم بور لي مان توب نيفو هيدراتاسيون انا دابا درت بزاف فوالا عرفتي ملي كتشوف البوطه هكا كتبري يا سلام ان فيت وليت نيمبورط كيل برودوي اهم حاجه اللي خاصها تكون عندك هي هادي اللي فيها هاد لا لام هادي هكا اي كت نيكل دايوغ بها راه كنت صوبت الفران اون بارتي الفران ماشي كامل 10 لارم
Et une des choses اللي كنقول صعيبة ما بين صعيبة في لو ترافاي ا دوميسيل هو انه ما بين هذا وهذا. بحال واحد النهار خدمت الصباح كامل جوسكا 14 ابخي مشيت للخدمة. دونك خدمت ما واحد ساعتين مي مازال لي انكور 2 اور ابري ستي. دونك جو بريفير انني نديرها دابا كو غدا نبدا لا جورني بزاف. اي تكون هنايا في الدار دماغك ما كيحبش هانتي خدامه او ميم طون عندك الدراري خاصك تسكتيهم ودير لهم داكشي كامل او ميم طون كتقولي انا في الدار غندير هاد الحاجه هادي اي او ميم طون كتقول خاصني نوجد الماكله خاصني نطيب. دوكو الدماغ ما كيرتاحش كاع اي تو ريست كوم سا توت لا جورني. اي انا وحق الله العظيم الا كنبدا كنتسنى لو ويكاند اعتراف بحال اللي كنت كنتسنى شحال تكون خدامه دابا فريمون كنتسنى تنقول اوكي لو ويكاند سا فو دير غيمكن لي ما غاديش نهز تليفوني سو با اوبليجي يكون تليفوني دائما حدايا حيت اوكا يمشيو يعيطوا لي باسكو tu dois être joignable. Je dois pas voir ma boîte mail, je dois pas faire المهم ما بقاش ديك اوير فهمتي ديك دائما كنفكر ما غاديش نبقى فيها. دونك فريمون فيفمون لي ويكاند اي بور الناس اللي كيخدموا من نديرهم شابو ليكم. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. سي اون جورني افيك موا ديفيرونت فيها داكشي ديالها كامل. جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.